وثائقي او طب فيلم ما هي الفكره يا دكتوره، طب ما هي الفكره هنا ليها بعدين الحقيقه. البعد الاول بعد مجتمعي، ان المجتمع نفسه ما بيتفرجش على السينما التسجيليه. يعني هو غالبا بيحصل ايه؟ بيحصل ان المخرج او المصور او ايا كان صاحب الابداع في اللحظه دي بيعمل فيلم زي اللي بيكتب قصه لحد ما ربنا يسهل ويكتب روايه. يعني هي الفكره كده. فمجتمعي شق ماهوش داعم اساسي. يعني انا مش هروح مثلا قاعه من المعروف انها بتعرض افلام تسجيليه، وانا مش هروح. مفيش الوعي ده. لكن لو عملنا الوعي ده وفعلا حرام نظلم برضو الناس اللي هم بيعملوا في السينما التسجيليه انه كلهم بيعمل عبال ما تفرج يعني لا، في ناس اخلصوا لمهنه السينما التسجيليه وظلوا من اول ما نشأوا لحد ما ماتوا وهم حياتهم كلها في السينما التسجيليه. صلاح التهامي، حسن التلمساني، عبد القادر التلمساني، مساعد نديم، لا في اسماء كتير كمان عملت عطيات الأبنودي اخلصوا للسينما التسجيليه واعطوها عمرهم كله. فانما يبقى احنا هذا الوعي ده. حتى جريده مصر الناطقه ما بقتش تعمل في السينما. الوعي هي اللي بيصنعه. يعني انا هعمل لا، وسائل الاعلام الحاليه التلفزيون مثلا بدا يبقى فيه قنوات للسينما التسجيليه. في بعض القنوات بتعمل برامج مثلا تاخد يعني افلام نماذج حتى ولو على سبيل التجربه. يمكن في حاجه مؤخرا سمعت عنها، مصر ضد بكره، موقع على الانترنت وعمل مهرجان وعمل بس فيها تسجيليه وفيها حاجات روائيه قصيره، مسابقه على الانترنت والناس تقدموا ب 120 فيلم. يعني اذا في ناس كتير جدا حريصه على انها تنتج، بس افتحي لهم مجالات مشاهده. لا، واديني انا كمان يعني اعملي حاله توعويه وانا هشتغل. يعني انا ما هو مجتمع اذا كان احنا علشان متخصصين شويه او احنا في قناه النيل الثقافيه او احنا درسنا مجموعه من الحاجات قدرنا نعرف مين الاسماء اللي كانت متميزه. لكن ممكن رجل الشارع العادي يبقى عارف فيلم من سنه 1919 مثلا، مش عارفه كانت مين بيمثل فيه. يعني هي السينما الروائيه سيطرت على الناس بشكل كبير جدا، لكن التسجيليه ما حدش كان بيتكلم عنها. بدا يبقى في عوده على فكره. طيب يعني في فيلم اسمه فرش وغطا، انا لسه شايفاه قريب في قناه من قنوات التلفزيون، درامي روائي دوكيومنتري عن ثوره يناير. من خلال آسر ياسين هو ممثل صحيح، مع ان السينما التسجيليه المفروض بس هو مازج ما بين حياه شخص بيتنقل ورابطها باحداث الثوره، والاجزاء اللي مثلا تسجيليه عارف يضفرها كويس وما تحسيش بنقلات مثلا في الاضاءه ولا نقلات في التصوير ولا اي حاجه، ومتعشقه صح وان كان ايقاع الفيلم بطيء. لكن في فيلم مثلا اسمه حظ سعيد، دخلوا المساله في كوميدي وحاولوا يعملوا مشاهد الثوره لما يجي يعملها مخرج روائي حتى مهما كانت عبقريته لا يمكن تطلع زي المشاهد التسجيليه لما تضفريها في الدراما. دكتور ياقوت، استخدم عالميا، تم استخدام السينما التسجيليه وتحديدا في فتره الحرب العالميه للتاثير. يعني انا عايزه اصنع حاله من الراي العام وابين مدى الخراب او استميل وجهه نظر لصالح قوه سياسيه معينه. هل تم استخدام الافلام التسجيليه المصريه للتأثير على لبيان موقف مصر، لبيان موقف الدول العربية تجاه القضية الفلسطينية، أيا كانت القضايا العربية بتاعتنا أو القضايا المصرية؟ هل تم استخدام وتوظيف السينما التسجيلية لخدمة قضايانا بالشكل ده؟ زي ما اتفضل حضرتك، ده اتجاه في السينما التسجيلية بيسمى باتجاه الأفلام الدعائية، وده الحقيقة يعني بداية ظهوره على مستوى العالم في هذا الخصوص. يعني لما جه جوبلز اللي هو وزير الاعلام النازي الهتلري وعمل وسخر السينما في سبيل ان هي تخلي الراي العام في اتجاه معين. يعني صحيح. حتى كان طبعا يعني رقم 13 والرقم الشؤم ده هو ده من اختراع جوبلز، وكان بيهدد العالم كله يقول له ان احنا بقى هنضطر نفتح المخزن رقم 13 اللي فيه الاسلحه بقى اللي الفتاكه. فاصبح الرقم ده مرتبط بالشؤم. ده وزير الاعلام وزير الاعلام في عهد الهتلري جوبلز، وزير دعايه فوجه السينما الدعائيه. فطبعا ده اصبح اتجاه في السينما التسجيليه اللي هي الافلام الدعائيه. طبعا عندنا كم كبير جدا من الافلام الدعائيه، واعتقد
يعني هي الغالبه، لان طبعا هي يعني البطل في هذا هو اداره التوجيه المعنوي في القوات المسلحه. طبعا كان يعني بتعمل افلام دعائيه خاصه بالقوات المسلحه وتوري الابطال وتوري المعارك بتاعتنا وانتصاراتنا وحياه الشهداء والاسلحه المختلفه البحريه والجويه وكذا. فده نوع من الدعايه بحيث يعني يبقى فيه شيء من الانتماء للقوات المسلحه ومدى الجهد اللي بيتبذل على مستوى جميع الوزارات في هذه النوعيه من الافلام. يعني وزاره الصحه طبعا بتعمل افلام دعائيه صغيره لما يكون في مثلا في وباء معين، عاوزين نعمل حمله لتحصينات وقائيه، عاوزين يعني ننبه لحاجه معينه لامهات الاطفال في التربيه، فوزاره الصحه كانت بتعمل، وزاره الزراعه كانت بتعمل برضو. كل الوزارات الحقيقه يعني كان بيعين في الوزارات خريج معهد السينما يمسك قسم السينما في وزاره الصحه، قسم السينما في وزاره الزراعه، في التجاره وفي السياحه، في الاستعلانات. طبعا هيئه الاستعلانات من الجهات الانتاج الضخمه جدا اللي هي تالي اعتقد المركز القومي للسينما. فالحقيقه ده يعني اتجاه من ضمن اتجاهات الانتاج السينمائي التسجيلي. وعندنا كم كبير جدا من الافلام، اشهرها طبعا افلام قلنا بتاعت الاداره العامه للقوات المسلحه، وافلام الاثار والسياح كم كبير جدا اتعمل طبعا، وكان على راس هذا وبطلته الاستاذه المخرجه فريده عرمان في التلفزيون. عامله كل المساجد تقريبا في مصر، عامله كل الاثار طبعا هي وغيرها يعني، بس هي الفيرست او نمره واحد يعني في هذا المجال. العائله المقدسه كتير والاستاذ سميحه الغنيمي الحقيقه الاثنين ابرز شخصيتين عملوا بالظبط، عملوا ناس كتير عملوا. فده يعني اتجاه الحقيقه مهم جدا جدا، بيخدم طبعا ايه توجيه الراي العام في عالميا ودوليا. هل تم استخدام الفكر؟ حضرتك قلت ان احنا استخدامها في السياحه كان مؤثر جدا، وده كمان أكيد. سنه 1926 اول فيلم استخدمه الفرنساويين كان سياحه، الغرض منه كان سياحه. لكن انا بتكلم على استغلال هذه الطاقه او هذه الكلمات اللي هي الصوره اللي هتعبر عن اكتر من مليون كلمه. هل تم استخدامها او توظيفها لخدمه قضايانا المصريه والعربيه دوليا؟ والحقيقه طبعا في مجموعه قليله جدا مش كتيره من الافلام اللي تخدم القضايا العربيه بشكل عام، زي فيلم مثلا الله يرحمه حسام علي، فيلم بتاع ثلاثيه رفح. فيلم الحقيقه طبعا يعني واقف هو على حدود مدينه رفح اللي هي مقسومه اتنين بين مصر وبين رفح، وقد ايه الاخ هنا واخوه هنا والام هنا والابن هنا. دي نوعيه من الافلام. طبعا في افلام كتير اتعملت عن فلسطين وحرب فلسطين والعدوان الثلاثي وكده، وواكبه الحقيقه الاحداث العربيه الكبيره. فنقول فيه، لكن هي الحقيقه على استحياء وما هياش كتيره جدا، لان طبعا وراها الانتاج الحقيقه لما يبقى موجه ان هو لنوعيه معينه من الافلام، خاصه الانتاج اللي هو الرسمي اللي بتنتجه الجهات الرسميه سواء المركز القومي للسينما وهي الاستعلامات او الوزارات او الجيش او الى اخره. لكن النهارده الحقيقه مع وجود جهاز الانتاج المستقل، ودي كتيره جدا، شركات زي شركات المثالي وشركات تحت فؤاد درويش، شركات كتيره جدا الحقيقه بتنتج في القطاع الخاص. يمكن ما بيكونش طبعا وجهه نظرهم دعائيه قد ما بتبقى يعني اجتماعيه بتناول الجانب الاجتماعي بشكل اساسي. لكن في الحالتين الحقيقه سواء على الانتاج الرسمي او الانتاج الخاص، هذه نوعيه من الافلام الحقيقه ما هياش كتيره. الحقيقه المفروض يبقى وراها جهاز بقى يحرك هذا. دكتوره عزه زي دكتور ياقوت بيقول ان احنا يعني ده على استحياء الافلام الموجهه اللي انا بتكلم عنها، على استحياء الانتاج فيها، لان من المفترض ان يكون في انتاج قوره. إسرائيل على سبيل المثال، وأنا بتكلم عن دولة من دول الجوار المعتدية المحتلة فلسطين، هي بتعمل أفلام توحي أنها دولة يعني مسكينة الحقيقة، وأن هي عايشة مهددة في وسط العرب، ومصدر هذه الأفكار إلى العالم كله، والعالم متعاطف معاها، بل بالعكس يعني حملات كتيرة جدا من لاعبين الكورة بيتم الدفع بمبالغ هائلة علشان تروح إسرائيل. الفكرة دي، طب ما احنا يعني انا بصرف فلوس كتير جدا علشان اقول احنا هو يا جماعة والله واحنا ناس كويسين واحنا مش معتدين والاسلام دين رائع واحنا دين سمح وكذا. انا ليه ما بنتجش واصدر للعالم باللغة اللي بيفهمها؟ يعني انا كدولة ليه ما بعملش ده؟ هو ده متعلق بقضية مهمة جدا
على يعني بعيدا عن السينما، وهي الايمج مش بمعنى الصوره الذهنيه. صحيح. اليهود بكل صورتهم المشوهه في كل الادب حتى ايام شكسبير وشايلوك اليهودي البخيل المرابي اللي يدخل اي مجتمع يفسده بالجنس وبتاع. محدش سال نفسه الدعايه الصهيونيه بكل وسائلها ازاي قدرت تنجح في انها تحول الصوره الكريهه للفرد اليهودي دي الى انه الناس تتعاطف معاه، وبالتالي لو تعاطفت معاكي كإنسانة هتعاطف مع قضاياكي. طبعا. فهم ازاي نجحوا؟ اشتغلوا على كل صعيد واشتغلوا بتشعب في كل مكان، وبيحاولوا يثبتوا حتى مش بس سينما تسجيليه، هم حتى في الافلام الروائيه يبقى حتى الفيلم ماشي عادي كده وفجاه يطلع لك شخصيه عربي شرير. لا فيلم كرتون تلاقي رمز الطيبه والمعش ايه عليه نجمه داوود مثلا وابو عقال ده هو اللي يعني عمليه صناعه الصوره الذهنيه احنا ما اهتمناش بيها قوي، حتى ان دلوقتي بدات تبقى فعلا صوره اسرائيل سباقه. الى جانب الحقيقه الواحد ما يقدرش ينكر هي كل الوزارات اللي عندها ميزانيه لانتاج دعائي وعندها قطاع مسؤول مثلا زي في الجيش الشؤون المعنويه، بامانه هم مش اخصائيين قوي في الشغل، عشان كده احيانا بيلجأوا مثلا لمخرج تسجيلي يستعينوا بيه هو يعمل لهم الشغل ده. لكن احيانا كمان يكونوا سبب وعائق. يعني انا مثلا عامله مسلسل عن حرب الاستنزاف، عن حقبه حرب الاستنزاف اسمه السويسه، بس هنأرخ فيه لكل زي مثلا الاستاذ انعام محمد علي لما عملت فيلم روائي الطريق الى ايلات والغريب. فانا بقى هأرخ بقى الراس العش وايلات وكذا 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 وهربطها بحاله السويس. المنتج لا يمكن يوافق علشان هيقول لك هاتي تصريحات من الجيش. الجيش اما اقول لك بقى لي فوق عن 7-8 شهور بجري عشان اطلع تصريح موافقه مبدئيه، يعني انا مش عايزه لا عايزه دعم لوجستي ولا عايزه دعم مالي ولا قلت حاجه، مجرد موافقه لانه اي منتج مش هيقدر يجيب التصريحات او الى جانب انه مثلا ممكن يعوق لك. يعني انا اللي اعرفه او سمعت كده فعلا انه الرئاسه نفسها مهتمه بعمل سلسله من الاعمال، وانه التقى الرئيس بمجموعه من المثقفين وكتاب السيناريو ووزير الثقافه الاسبق جابر عصفور على اساس ان في توجه يبقى في مجموعه افلام روائيه تسجيليه، مش دي القضيه انما او تضفير. وانا شايفه انه ده الافضل دلوقتي لانه الفيلم التسجيلي واخد صبغه دايما دعائيه، والحاجه المباشره او الدعائيه غالبا الناس ما لكن لو ضفرتي التسجيلي في الروائي وتعاون الناس الفنانين مع ايضا قطاع مثلا زي الجيش او كده، واللي عرفت انهم عايزين يعملوا حتى مش تمجيدا للجيش بتاعنا، تمجيدا للجيش من ايام محمد علي وتكوينه، وتتعمل اعمال بالشكل ده. وهو تم الافراج عن مجموعه افلام